sont mes séries préférées, mes séries préférées, mes séries préférées. Et quelles sont vos séries préférées? Laissez-moi en commentaire vos séries préférées. Hello mes amours, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي باليوتيوب زي بيوتي. كما تكونوا شفتوا في هذا الفيديو اليوم غادي نهضر لكم على لي سيري المفضلين ديالي، المسلسلات المفضلين ديالي. راكم عارفين دابا اوني اون كونفينمون، حنا في الحجر الصحي. اي دوكو بون كطيب اون بارتي ديال الوقت، كتنعس اون بارتي ديال الوقت، كتاكل اون بارتي ديال الوقت. شكون هذا اللي خارج من الدار وكيكلاكسوني عليا انا؟ نعيطلو على القايده، نعيطلو على القايده حوريه توري شنو يخرج. ودخلوا ديوركم راه كندوي معاكم، جمعوا هذاك الزبل بعدا، يلا اللي عندي دار شي زبل يجمعوا. اي دونك في هذا الفيديو قلت شي حاجه واحده اخرى اللي كنديوها بزاف، هي كنبقاو كنتفرجوا في التلفازه. اي انا صراحه كنتفرج بزاف في لي سيري، كيعجبوني لي سيري، كنتفرج با مال دو سيري. شحال هادي كنت كنشري لا عقلتو لي دي في دي وكنجي كنتفرج في الدار. دابا دايره ابونمون العام ديال نتفليكس، اي دونك كنتفرج فورسيمون في لي سيري نتفليكس. اي جيت نقترح عليكم كلكو سيري اللي انا كيعجبوني. بوغ انفو كاع لي سيري اللي كيعجبوا بزاف ديال الناس جينيرالمون ما كيعجبونيش، ماشي حيت دايره فيها عويقه ولكن حيت لا بلوبار دي سيري اللي كيعجبوا الناس سو سون دي سيري ديبوك، فحال جيم اوف ترونز، فحال فايكنجز، فحال ذا ويتشر. اي انا جو نيم با لي سيري اللي بنادم كيكون لابس فيهم دوك لي زارمور والسيوف وداكشي، ما عنديش مع هادشي. كيعجبوني نتفرج في لي سيري اللي الناس لابسين فحال الحوايج اللي انا لابسه. اي دونك فو ديزي لي سيري اللي انا كنبغي نتفرج فيهم سو سون دي سيري اللي كيكونوا لابسين الحوايج ديال ليبوك ديالنا حنا، يعني لابسين حوايج عاديين. ما كيعجبونيش لي سيري ديبوك. دونك اول سيري غادي نبدا لكم بها، اي سي اون سيري اللي صراحه ماشي من العوايد ديالي عجبوني هاد لو جونغ دو سيري، ولكن صراحه عجبتني لا سيري دو سيانس فيكسيون اللي سميتها سترينجر ثينجز. الوغ ليستوار ديال سترينجر ثينجز كتبدا في 1983 في اون فيل ديال هوكينز. في ديك لا فيل ديال هوكينز واحد الوليد صغير اللي جو بونس يكون عنده ديك 11 عام هكذاك، غبر دون دي سيركونستانس غرابه. فيت كندوز لا سواري مع ثلاثه ديال صحابو اللي هما داستين، لوكاس ومايك، كندوز لا سواري معاهم، وخدا الفيلو ديالو باش يرجع للدار. سوف كو غبر وفي دي سيركونستانس اللي غراب بزاف. فورسيمون لا فيل ديال هوكينز كامله كتقلب عليه، البوليس، ماما اللي كانت فريمون غاتطا ولات كتشوفو بارتو. اي بيان سور دوك ثلاثه صحابو كي فول ريزودر هاد لو ميستير ديال فين مشى صاحبهم اللي دوز معاهم لا سوار. ودوك صحابو الثلاثه صغار وهما غاديين كيقلبوا جوستومون على ويل فين مشى كي دار غبر، كيتلاقاو بون في سوبر بيزار اللي سميتها 11. تلاقاو بها بوحدها مقطوعه من شجره، ما عندها لا باباها لا ماماها، لا في بوحدها وما كتهضرش. اي دوكو كيتلاقاو بهاد 11 وكيحاولوا كوميم انهم يتعرفوا عليها شكون هي، كومون سا سي باسي. اي من هنا كيكتشفوا باللي كاينين دي شوز بيزار كي سو باس في هاد لا فيل ديال هوكينز. اي دايوغ لو شيف دو بوليس اللي سميتو جيم كاندون، ياك سميتو جيم هوبر، ولا كيسوبسوني لو لابوراتوار ديال هوكينز انهم كيفتعلوا دي ولا كيخترعوا دي مونستر اللي ان فيت ما قدوش عليهم، ولا كيخترعوا موند باراليل اللي ما قادينش عليه، اي فين لي جون peuvent disparaître. ما زيدش نحرق لكم encore plus la série, mais vraiment c'est une série science-fiction. البنيته اللي كتمثل فيها elle est juste magnifique. البنيته اللي سميتها 11 franchement عندها دي طالون داكتين خطيرين بزاف. Et donc je vous propose tout simplement انكم تفرجوا فيها الا قديتو. لا سيري فيها 4 ديال لي سيزون كنظن، انا تفرجت في 3 ديال لي سيزون، مازال ليا لا سيزون الاخرى. سوف كو لا سيزون الاخرى بديتها اي ما شدتني، جاني الريتم ديالها ثقيل شويه. Donc je vous dirai ce que j'en pense par la suite. واش قديت نتفرج في لا سيزون 4 ديال Stranger Things او لا. Ensuite la deuxième série اللي غادي نقترحها عليكم واللي عجبتني واللي جو بونس المغرب كامل عجباتو والعالم كامل عجباتو et je ne fais pas exception justement, c'est la série espagnole Casa de Papel. Donc la Casa de Papel بالنسبه للناس اللي كانوا peut-être مخشيين في شي غار ما تفرجوش فيها، parce que je pense que tout le monde a regardé Casa de Papel العالم. الوغ كاسا دي بابيل كتعاود القصه ديال البروفيسور اللي جمع به اون ايكيب دو بيرسون، اون ايكيب اللي كيقولوا لهم هما دو لوزر، كانوا في الحياه يعني ما كانوش كيديروا شي حاجه من حياتهم، اي ils n'avaient rien à perdre. Donc du coup ils vont tout simplement
la première saison يشفروا la fabrique nationale de la monnaie et du timbre ديال اسبانيا باش يامبريميو plus de 2 مليار دورو في اقل من 11 يوم ويقدروا يهربوا بهم وكل واحد يقدر يبني حياته كيف ما هو باغي. alors s'ensuit bien sûr بزاف ديال لي كومبليكاسيون اللي غادي يعيشهم البروفيسور وليكيب ديالو. البوليس لي تراك نوي كوم جور هما شادين معاهم دي زوتاج. واش ils vont s'en sortir ou pas? Réponse tout simplement Casa de Papel. En tout cas تفرجت في la saison 1 la saison 2 la saison 3 la saison 2 la saison 3 مختلفين bien sûr على la saison الاولى. Et franchement les saisons كاملين واعرين. Et là à partir du 3 avril la saison 4 elle est en ligne sur Netflix et c'est celle que je vais démarrer dans les jours qui viennent. Et chapeau bas les acteurs franchement que je trouve juste géniaux. Vraiment les acteurs de Casa de Papel كاملين جاوني خاطرين بزاف. Et en même temps ce sont des voleurs hein, tout simplement, faut pas avoir peur des mots, mais en même temps ils sont mais tellement attachants et attachant les personnages ديالهم واخا ils sont censés être méchants. La troisième série اللي كنقترح عليكم c'est une série اللي عجبتني la saison الاولى ديالها mais malheureusement la saison الثانيه mais je la trouve mais juste بيدون. بحال كانوا خاصهم ولا بد ما يديروا سيزون 2 قالوا والله نزيدوا هذه زائد هذه زائد هذه ونديروا سيزون 2 وما صدعوناش في راسنا. فريمون جي تروفي كيل ايتي بيدويي ما خدموش عليها مزيان حتى شي حاجه ما حملتش فريمون لا سيزون 2. مي باغ كونطخ لا سيزون 1 عجبتني بزاف وهي لا سيري يو كتعاود القصه ديال ان سيريال كيلر وي ولا توور ان سيري اللي سميتو جو جولدبرغ. وداك جو جولدبرغ ان فيت هو خدام في اون ليبريري. Et du coup كتجي واحد البنت كتدخل سي ان écrivain en fait كتدخل كتمشي بزاف لا ليبريري وهو كيطيح فيها كما كنقولوا يعني كيولي كيبغيها اي كيولي كيبغيها au point انه كيتجسس عليها صباح وليل. Il a créé un compte sur les réseaux sociaux pour suivre les moindres faits et gestes ديالها باش يعرفها شكون هي شنو كيعجبها تلبس شكون هما صحابها فين كتمشي تغدى فين كتمشي تعشى فين كتخرج. المهم فريمون داكشي كيخلع. Persuadé qu'ils sont faits l'un pour l'autre. هو سميتو جو هي سميتها بيك. Il est persuadé qu'ils sont faits l'un pour l'autre et du coup غادي يدير كلشي اي حاجه طاحت لكم على بالكم باش انه يتصاحب معاها et pour qu'ils puissent finir ensemble. اي obstacle جا قبالته كيهرسو. Ensuite la quatrième série que je vous propose c'est une série اللي personnellement انا عجبتني بزاف واللي سميتها What If واللي مثل فيها روني زيلويغر. الوغ هادي ابارامون انا يلا تفرجت في لا سيزون 1 ديال وات اف مي قالوا كل سيزون غادي تكون بدي بيرسوناج مختلفين وبدي زيستوار مختلفين. فوالا دونك سو جون دو سيري اللي كيكونوا بحال هكا. المهم لا سيزون الاولى كتعاود القصه ديال واحد البنت اللي باغا ديفلوبي لا سوسيتي بارافارماسيوتيك ديالها اي دو كو الا فورسيمون بوزوان دارجون هي ما عندهاش فلوس ايتترا مي الي تري تري بريانت. دونك دو كو غادي تلاقى باغ ما نخليكمش في لي ديتاي باغ ان بور هازار او با مع واحد المراه اللي عندها بزاف ديال الفلوس واللي قالت ليها يمكن ليها تمول ليها لا سوسيتي ديالها وتعطيها لا ليكيديتي اللي غادي تحتاجها كامله باش ديفلوبي جوستومون هي داك الدواء اللي باغا تعاون به الناس وباغا تداوي به الناس à une seule condition. الا بغات تصوفي الناس وتعاون الناس ويكون عندها الفلوس باش ديماغي لا سوسيتي ديالها خاصها تخلي ديك المراه اللي عندها الفلوس تدوز ليله مع راجلها. الوغ واش تقبل واش ما غاديش تقبل اي مع ديك لا ديسيزيون اللي غادي تاخذ شنو غادي يجي موراها كيفاش غادي تبدل حياتها هادشي اللي غادي تعرفوا في لا سيري وات اف. لا 5e série je pense c'est la 5e ناري دغيا وصلنا لا 5e série. c'est incroyable comment ملي كنهضر على لي سيري ما كنحسش بالوقت كيدوز. المهم لا 5e série que je vous propose تفرجوا فيها واللي فريمون elle est géniale هي une série اللي سميتها How to Get Away with a Murder. هاد لا سيري كتعاود القصه ديال افوكات وبروفيسور في نفس الوقت اللي سميتها اناليز كيتين واللي بيان سور كتقري تلامذ وكتختار منهم لي بلو دوي اللي كيبانوا لها مجهدين بزاف وكديرهم في ايكيب ديالها باش يبقاو يحلوا لي زافير انصامبل في الكابيني ديالها ديال لافوكا. اي دونك لا بروميير سيزون كتبان لك اناليز كيتين كتقري التلامذ ديالها جوستومون وكتختار منهم سو كي اورون لونور حيت زعما هي مجهده بزاف افوكات خطيره سو كي اورون دونك لونور انهم يجيو يخدموا في الكابيني دافوكا ديالها. اي دونك كتختار دوك التلامذ ديالها
ودوك التلاميذ ديالها vont se retrouver liés une affaire de meurtre. حيت شكون غادي يموت؟ غادي يموت راجل اناليس كيتن لافوكات. واش هي اللي قتلاتو؟ واش التلاميذ اللي قتلوه؟ كومون غادي يزقلوا من انهم يتحاكموا لا هي لا هما؟ إلا بغيتو تعرفوا رونديفو دونك في لا سيري How to Get Away with Murder. لا سيري فيها 6 ديال لي سيزون. انا جو بونس تفرجت في 4 ديال لي سيزون. لا سيزون 5 كنت لقيتها غير بلونجلي وما كانش فيها اللي تفرج بلونجلي، مي جو بونس كو جو في الفير باسكو فريمون سي اون سيري اللي في الاول انا نقول لكم هاد فريمون How to Get Away with Murder كيفاش بديت تفرجت في واحد 3 الحلقات ومشيت غبرت عليها شي 3 شهور. ما شدتنيش دوك 3 الحلقات، ما شدونيش فريمون، جاوني الريتم ثقيل. ابخي دوزت وقيته وانا راجعه نتفرج فيها. اون فوا كتدخل في لا سيري ديت سيزون مور سيزون مور سيزون بلا ما نحس براسي فريمون. غير داك الديبار اللي كيجيكم شويه صعيب في الاول، اون فوا فو زيت او كور دو لاكسيون ما كتقدوش تلاشيو لا سيري. اي فرانشمون لو سسبنس سي غارانتي في هاد لا سيري اي جو لا كونساي فورتمون. جو سي كو نورمالمون صافي قلت لكم غادي نعطيكم 5 لي سيري، مي غادي نزيد لكم 2 سيري رابيدمون مي دغيا نهضر عليهم. ما غاديش نقول لكم فريندز باسكو فريندز سي ان كلاسيك وخص كلشي يكون مفرج فيه. اوكي فاهمين؟ فريندز خاصكم تكونوا مفرجين فيه. انا جو بونس كنتفرج فيه 100 مره في الشهر. كنعاودو جادور سيت سيري. مي غادي نهضر لكم على اون سيري كو جيم بوكو اللي سميتها ديناستي. هاد لا سيري ديناستي ال سوي لا في ديال واحد العائله اللي مرفحه بزاف واللي سميتها لا فامي كارينتون واللي عايشه في اتلانتا اون جيورجي في ميريكان. المهم ما عرفتش عطيتكم الديتاي ديال اتلانتا اون جيورجي في ميريكان اون سون فو. المهم العائله اللي مرفحه بزاف واللي سميتها لا فامي كارينتون كي مرفحه مي اوسي سوبر بويسونت. سوف كو هاد لا فامي عندها الفلوس و بويسونت مي الي او كور دو بزاف ديال لي سكاندال و بزاف ديال لي مورتر اللي كيدوروا اوتور دو سيت فامي جوستومون. بنت كارينتون واللي هي فالن كارينتون سي اون بيرسون فينال واللي الهدف ديالها هي يكون عندها الفلوس ويكون عندها سورتو لو بوفوار وتشد الراس ديال الشركات ديال باباها. ولكن كتجي كتلقى بلي باها اشوازي انه يعطي الليد ديال لا سوسيتي لسا فيتور ايبوز اللي كانت خدامه معاه جوستومون في لا سوسيتي واللي عاد تزوج بها. Et du coup, Fallon Carrington ما حملاتاش و elle essaie de découvrir شنو هو le passé ديال كريستال. et elle a un passé super lourd. هاد كريستال حتى هي فالون كتحاول تكتشفو، كتحاول دير ما بجهدها باش باه يحل عينيه وما يبقاش مع كريستال وجوستومون يعطيها لا سوسيتي. هي اكوتي يا سون فرير اوسي اللي باها كيعول عليه بزاف باسكو في با دو فاغ لي جونتي ايتترا. مي حتى هو عنده كما كنقولوا اون هيستوار اسي لور. il va même disparaître واحد الوقيته من لا سيري ما غاديش نعرفوا فين مشى علاش كيفاش كومون سا سي باسي. المهم بزاف ديال لي سكاندال اوتور دو لا فامي. الا كان كيعجبكم ديك القضيه ديال تتبعوا اون فامي وتشوفوا لي سكاندال ديالها هذا اختفى هذا مات هذا اتهموا انه قتل هذا والروينه نايضه والشوفور مصاحب مع بنت كارينتون اللي هي فالن كارينتون. المهم واحد الروينه في ديك العائله وواحد لي سكاندال كيطراو وواحد لي مورتر كيطراو اي توجور اوتور دو سيت فامي. دونك الى كيعجبكم هذا الستيل ديال المسلسلات باش فو كونساي فريمون لا سيري ديناستي اللي تو اي بيرمي باش توصل الاهداف ديالك. ميم لي شوز لي بلو ايمورال كيداروا باش توصل الهدف ديالك اللي هما فورسيمون سوا لو بوفوار سوا الفلوس سوا بجوج. اي جو بونس بارك عليكم صافي زدت لكم اون 6e سيري سي با ترو غراف. سيتي لا سيري ديال ديناستي. جيسبر كو هاد لا فيديو على لي سيري بريفيري ديالي تكون عجباتكم. ما تنساوش خليو لي لي لايك الا عجباتكم هاد لا فيديو باش نعرف بلي سو جور دو فيديو عجبكم نقدم لكم علاش بارتو من هاد مي سيري بريفيري باسكو لا ما قديتش نخشي كلشي باسكو يا اونكور دي سيري كو جيم بوكو في التليفون واللي لقيتهم مي ما قديتش نهضر عليهم باش ما طوالش هاد الفيديو بزاف. مي ان توكا الا عجبكم لو كونسيبت با سا سرا افيك بليزير ندير لكم بارتو ديال مي سيري بريفيري. دونك ما تنساوش ايغالمون تخليو لي كومونتير تشتركوا في القناه الا كنتو مازال ما مشتركينش معايا. مرحبا بكم كاملين. اي بيان سور تبركوا على الجرس باش ديما يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو جداد اللي كنقدم لكم على القناه ديالي باليوتيوب. ولا كنتو مشتركينش معايا في لي ريزو سوسيو ديالي مرحبا بكم في لو كونت انستغرام ديالي حتى لو كونت سناب شات سي لو ميم سي زي بيوتي. مرحبا بكم بور كون بويس بابوتي تماك وكنديروا لي لايف اي اون بارل سيري اي اون بارل بوف اي كنهضروا على اي حاجه كطيح عليكم في بالكم. دونك هادشي اللي كاين ندير لكم بوسات كبار نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم. ايه وي
تنساوش تخليو ليا اون كومونتير شنو هما لي سيري بريفيري ديالكم، باسكو حتى انا باغا نبدا دي سيري ومازال ما عارفاش شنو نقدر نبدا كوم سيري. دونك الا كان عندكم نفس الاذواق ديالي في المسلسلات ما تنساوش تخليو ليا اون كومونتير لي سيري بريفيري ديالكم باش نمشي نتفرج فيهم حتى انا نقول لكم واش عجبوني. ميرسي دافونس. ودخلوا ديوركم راه كندوي معاكم، جمعوا هذاك الزبل بعدا. يلا اللي عندي دار شي زبل يجمعوه.